بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله راكم مليح، راكم غاية لاباس الحمد لله. هيا غاية شوف دونك راح نكملو في حل الموضوع النموذجي الاول تاعنا اللي بديناه. دونك نبداو نكملوه نروحو نبداو بالتمرين الثالث. التمرين الثالث واش يقولك؟ يقولك انشئ مثلث ا بي سي قائم في سي حيث ا سي يساوي 5 سنتيم و بي ا سي يساوي 40 درجة. طيب بيان. السؤال الاول واش يقولك؟ يقولك احسب الطول بي سي بالتدوير الى الوحدة. جيد. 2. حدد موقع النقطة أو مركز الدائرة المحيطة بمثلث ABC. عدل إجابتك. ثالثا ارسم هذه الدائرة ثم احسب طول نصف قطرها بالتدوير إلى 0.1. طيب بيان. 4. احسب قيس الزاوية BOC. جيد. نبدأ أنا غير بالسياس نكتب هنا حل التمرين الثالث. جيد. الحاجة الأولى كاع هي الإنشاء. نبداو بالإنشاء. الإنشاء نحدد النقطة مثلا جات سي. هاهنا أنا واش قال لي أ بي سي مثلث قائم. دونك الأمر بسيط، سواء أنك ترسم هكذا، ترسم مستقيمين قائمين كأول شيء، كأول حاجة ترسم مستقيمين قائمين هكذا. حاول فقط انه في الرسم تاعك يكون الرسم تاعك نظيف، ماشي تقعد دلو خلوطة تقعد تمحي إفاسور. الرسم ايفيتي فيه استعمال إفاسور ما تخدمش به بزاف. طري بيان. هاي سي. دونك انا راح نرسم ا سي. دونك ا سي سوا من هنا سوا من هيه. دونك هنا ا سي 5 سنتيم. هنا ا. طري بيان. ونروح نشوف واش عندي زاوية، ما عنديش طرق داخل. دونك نروح نخدم الزاوية. عندي بي ا سي. بي ا سي معناته رأسها ا وضلعها ا سي و بي سي. دونك انا واش ندير؟ رأسها ا تسمى مركز المنقلة يكون على رأس الزاوية هكذا. اللي راه ناسي كيفاش يخدم المنقلة هكذا. ندير مركز هنا وهنا الريقل سوا مع الضلع تاعي. دونك الزاوية مراهيش من هاي ا سي. دونك طلع لنا 40 درجة. هاي 40. علاش ما خدمتش بالتحتاني؟ لأنه هنا 180 ولذلك داروا سلمين. دونك الفوق والتحت. دونك هاي لهنا 40. طيب بيان. دونك نجي هنا ونرسم المثلث تاعي. هذا هو المثلث تاعي. هنايا عندي شكون؟ عندي بي. طيب والله ما ننساش فقط هنايا عندي 5 سنتيم وهنايا عندي 40 درجة. نديرهم في الرسم هكا باه يساعدوني. نروح دروك صحيح إنشاء كملتو. واش نروح ندير؟ نكتب الآن إجابة على السؤال الأول اللي هو حساب الطول شكون؟ بي سي بالتدوير إلى الوحدة. جيد. هذا السؤال الأول. دونك شوف نوصيكم على حاجة اللي نسينا هنا وهي التشفير. دونك خصني زاوية قائمة. طيب بيان. حاجة نوصيكم عليها هي أنه كي تسمع مثلث قائم دير في بالك زوج حوايج، باللي كاين زوج حوايج تطبقها: نظرية فيثاغورس والنسب المثلثية. تقول لي الشيخ كاين زوج حوايج دوك أنا باه نخدم هنا. سهلة. نظرية فيثاغورس تحتاج فيها على الأقل إلى طولين. بعد تقدر تحسب بالزاوية ثالث. طيب بيان. هل هنا عندي طولين؟ ما عنديش طولين، عندي طول واحد اللي هو اسي. طيب بيان. دونك تقول لي يا شيخ تما بقات نسب مثلثية. طيب بيان. بقات النسب مثلثية. وكي تروح للنسب المثلثية عندك 3 نسب. طيب بيان. اللي هي سينوس كوسينوس والطونجون. تقول لي يا شيخ انا هنا كاين ندير هنا كاين اش نختار؟ هنا لازم تكون ذكي. تتبع التعريف تاع النسب هذه. تقول لي يا شيخ كيما هنا باش نخدم هنا واحد الانسان يكون ذكي. لاحظوا هاي 40 درجة، عندي زاوية 40 درجة. عندي الوتر الوتر ما عنديش معناته مجهول. هذا المقابل ليها مجهول، المجاور ليها كاين. اذا تسقسي روحك هل هنا نطيق نخدم بالكوسينوس؟ لا ما نطيقوش. علاش؟ لأن الكوسينوس يجبد لك الابي.
يجبد لك الابي. تقول لي استاذ عاود نجبدو الابي ومن بعد نروحو في طور فيه طول الطريق، بصح انا راني باغيك تكون ذكي، تكون استراتيجي في الحل تاعك. تقول لي استاذ صح السينوس المقابل على الوتر في زوج مكانش، دونك السينوس مكلح. تقول لي الشيخ بقات وحده اللي هي الطونجونت، طري بيان بقات وحده واللي هي اللي راح نستعملوها. الطونجونت واش تقول لك؟ تقول لك المقابل على المجاور. دونك نتايا واش تقول له؟ تقول له نعلم انه طونجونت الفا يساوي هنايا الضلع المقابل على الضلع المجاور. جيد. وتقول له هنايا لدينا مثلا نقول هنايا هكا طونجونت بي ا سي هكذا تساوي الطول المقابل تاعها شكون اللي مقابل ليها؟ هاي الاس المقابل ليها شكون؟ اللي هو بي سي. طري بيان المقابل ليها اللي هو بي سي. المجاور ليها شكون؟ ها هو المجاور ليها اللي هو ا سي. دونك هنا واش تقول له؟ اذا تكتب هنا طونجونت، نعوض ودروك طونجونت 40 درجة. جيد. تساوي بي سي رانا نحوسو عليه اللي هو المجهول، و ا سي اللي هو 5. دونك هنايا اي كمل اي ضرب الطرفين في الوسطين، ضرب الطرفين في الوسطين. كاع مين تبحر لك يا خوتي، كاع مين تبحر لك ها الشبيبة، كاع مين تبحر لك في هاد الصوالح هاد من تروح تغلط. دير مثال كيما قلت لكم الخطرة اللي فاتت، دير مثال قال مثلا الخمسة تساوي 10 تقسيم 2. الخمسة تساوي 10 تقسيم 2. دونك لو كان تقارن الطونجونت هاي في بلاصة الخمسة والبي سي في بلاصتها 10 والخمسة في بلاصتها تريبيا. دونك تا هنا خاصك بي سي. سقسي روحك قال 10 وديش تساوي 10 هي 5 في 2. طري بيان. دونك انا نجي لهنا نكتب بي سي تساوي 5 في طونجونت 40 درجة. جيد. الآن نحسب طونجونت 40 درجة بالآلة الحاسبة. طونجونت 40 درجة، طونجونت 40 درجة اللي هي هاي أنا كي نحسبوها نسيبوها 0 0. دونك نكتبوها ولدينا طونجونت 40 درجة. نكتبها لكم باه تشوفوا النتيجة. 0.839 اللي هي طونجونت 40 درجة. هنا كاين 0.999 إلى آخره. هاكا 0.99 إلى آخره. أنا ما نكتبهمش، فقط أنا أريد الإشارة إلى شيء معين. دونك هو قال لي بالتدوير إلى الوحدة، بالتدوير إلى الوحدة. دائما وأبدا في هذا النوع من التمارين حاول أن التقريب تاعك ما تقوليش الشيخ هنا ندير بالتقريب ولا سواء باستخدام الآلة الحاسبة مباشرة، يعني النتيجة اللي تكون عندك تضربها في 5 وتسيب النتيجة. دونك أنا مثلا كيما هنا واش ندير؟ نكتب هنايا في بالآلة الحاسبة نكتب في 5 وندير أون. شحال عطينا؟ دونك هنايا بي سي يساوي بالتقريب شرا كاتب لي؟ راه كاتب لي 4.195 وهنايا موراها 4 9 إلى آخره هكذا. دونك هنايا كي قال لي بالتقريب إلى الوحدة، دونك أنا واش ندير؟ نقول له هنايا ومنه القيمة المقربة إلى الوحدة ل بي سي هي نكتبها له هنايا. صحوا لي تشوف نكتبها له هنايا بي سي يساوي 4 سنتيمتر هكا. جيد. 4 سنتيمتر. لماذا؟ لأنه قال لي بالتدوير إلى الوحدة، بالتدوير إلى الوحدة. وعلاش درت 4؟ لأنه هنا كاين واحد، هنا كاين واحد وحنا قلنا ودي التدوير إلا كان 5 فما فوق نزيدو، وإلا كان 4 وهو لتحت أن نخلو العدد كيما راه. جيد. ومادام هنا واحد إذن هي تبقى 4. نروحو الآن
نروح الآن دونك هنايا مادام 6/4 نكتبها هنايا في الشكل تاعي هنا 4 سنتيمتر. طيب بيان. نروح دروك نكملو بدا السؤال الثاني يقول لك حدد موقع النقطة أو. ثانيا تحديد موقع النقطة أو. نعاود نقول بلي يا ودي هاد المنهجية شوية تعيي وتقول لي يا شيخ صامتة ونظل أنا نكتب. يعني نقول لكم كي توالفها ما توليش تبان لك هكذاك. يعني كي توالف المنهجية تولي تبان لك حاجة عادية. والحاجة الثانية هي أنه المنهجية هذه تعاونك بزاف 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 في تنظيم الحل. دونك حاول أنك تصبر مع روحك، حاول تصبر وتبع المنهجية باه تضمن 20. دير في بالك بلي تدي 20. دونك ما تقولش اودي انا نضمني 14 15 بزاف، لا، الهدف تاعك خليه تدي 20 وبعد تدي 20 نظم الحل تاعك هكذاك. دونك قيع النقطة أو مركز الدائرة المحيطة بالمثلث ABC. لو كي تقرا انتم قرينا في الدرس باللي مركز الدائرة المحيطة بالمثلث قائم تكون دائما في منتصف وتره. جيد. هنا واش نقولو لدينا المثلث ABC قائم في C. واش تقولو إذن مركز الدائرة المحيطة به يكون في منتصف وتره. جيد. الوتر هنا شكون؟ وتره. وتر تاعو هنا شكون؟ نجيب لكم الورقة باش تشوفوا اللي هي AB. جيد. منتصف وتره AB، الضلع AB. جيد. كي تشوف السؤال يقول لك علل إجابتك. التعليل هنايا، التعليل تنجم هنا تكتب لأن مركز هذه الدائرة هو نقطة تقاطع شكون؟ محاوره، والتي بدورها تتقاطع وين؟ في منتصف الوتر. جيد. وهكذاك عندك العلامة الكاملة في السؤال هذا. ثالثا يقول لك ارسم هذه الدائرة ثم احسب طول نصف قطرها بالتدوير إلى 0.01. جيد. يقول لك ارسم الدائرة. دونك أنا واش ندير؟ يقول لي يا شيخ بصح أبي ما عنديش أبي وكذا كذا كذا، ما عندكش. دونك واش دير؟ قال لك منتصف. حاول انك تستغل الدروس اللي قريتهم من السنه الاولى متوسط حتى للرابعه متوسط. واش نديرو؟ المنتصف هنا نديره بالمدور. لا بغا ما نعرفش الطول بصح نطيق نرسم المنتصف بالمدور. كي ندير استغل فكره المحور. هكذا تري بيان. ونعاود نجي هنا هنا ونرسم هكذا. تحصلت على تقاطع القوسين هذوك. نجي لهنا هايديك ها هنا المنتصف. شو المنتصف ولا؟ ها. جيد. دونك واش ندير هنايا؟ نجي المدور تاعي هايديك نحطو هنايا فوالا ونبدي فوالا. المطاوير تاع الشنوا هادو صبروا معاهم.
فوالا هاي الدائرة، هذا هو المنتصف تاعها، هذا هو المنتصف تاعها اللي هو او. انا ندير التشفير تاع اللي راه منتصف تاع ابي. جيد، رسمنا الدائرة. دونك ثاني كان واش قال لي من بعد، واش قال لي، هاي نجيب لكم السؤال يقول لي احسب طول نصف قطرها بالتدوير الى 0.1. دونك هنايا حساب طول نصف قطرها بالتدوير إلى 0.1. جيد. دونك هنايا لو كان تشوفوا معطيات التمرين الأول. دونك هنايا واش عندي 40 وهنايا عندي 5. إذا نطيق نحسب الوتر باستخدام النسب المثلثية اللي هي الكوسينوس. جيد. نقول له نعلم أن هذه، ونعلم أن معناته حوايج نعرفهم بالدروس، أن كوسينوس أي زاوية ألفا تساوي المجاور على الوتر. جيد. نكتب له هنا إذا كوسينوس، شكون كوسينوس الزاوية اللي عندي اللي هي بي أ سي، أيوه بي أ سي، تساوي المجاور تاعها شكون هو؟ طيب اللي هو أ سي، والوتر شكون هو؟ اللي هو أ بي. جيد. نكتب هنا أي التعويض كوسينوس 40 درجة تساوي أ سي اللي هو 5، أ بي اللي هو المجهول اللي راني نحوس عليه. إذا كان هنا بحثت لك أ بي هنا شنو يساوي؟ كيما قلت لك الساعة، هايلا طلقت عينك هنا 5 تساوي 10 على 2. حنا شا خصنا لا. إذا قلت لك اثنين ماذا تساوي؟ شا تقول لي 10 تقسيم 5. ممتاز. دونك هنا واش ندير؟ ومنه أ بي تساوي 5 على كوسينوس 40 درجة. دونك هنايا كيما قلت لكم الساعة واش دير؟ تروح تقرب الآلة الحاسبة تاعك، هايلا شوف نديرو 40 نديرو لها الكوسينوس. جيد. ايوه نديرو تقسيم 5. ايوه جيد. ومن بعد هنايا ايوه شوف هنايا 5 تقسيم كوسينوس ايوه كوسينوس. دونك هنايا بالتقريب، دونك هنايا أ بي تساوي بالتقريب، نكتبها لكم هنا باه تشوفوا 5 كوسينوس 40 اللي هي 0.766 صفر كذا كذا كذا. المهم ندير غير هذا. دونك واش ندير أنا؟ ندير 5 تقسيم 0.766 ندير أونتري، عطاتني هكا أ بي تساوي بالتقريب 6.527. هذا بالتقريب إلى 0.1. هكا قال لي هو، قال لي بالتقريب إلى 0.1 معناته بالتقريب إلى الأجزاء من 10. دونك هنايا شا ندي هذا هو، ندي هذاك هاي إلى تقريبا إلى 0.1. دونك كي نجي لهنا 6.52. إذا هنا النتيجة شكون هي؟ دونك هنايا أ بي يساوي 6.5 سنتيمتر. جيد. أ بي يساوي 6.5 سنتيمتر. خلاص كملنا مع الوتر. هنايا حسبنا حسبنا الوتر، معناته حسبنا قطرها. شنو نقول له هنايا؟ ومنه نستنتج أن شكون؟ أن نصف قطرها، شكون نصف قطرها؟ اللي هو أو أ.
دونك نستنتج أن OA يساوي AB على 2 ويساوي شحال؟ يساوي 6.5. هذا تنجم هنايا تكتب الشي اللي كان عندك، مثلا هنا 6 7 هكذا، لأنه إلا حبيت دير التقريب إلى 0.1 كذلك تقسمها هكذا. دونك هنايا OA تساوي 6.527 نقسموها على 2 تعطاتنا 3.265 بالتقريب هكذا. واش قال لي بالتقريب إلى 0.1. دونك نجي التقريب تاع هذا، دونك هذا موراه شكون 6. إذا واش راح ندير؟ إذا OA يساوي بالتقريب 3.3 سنتيمتر. تقول لي الشيخ بصح هنا على زدت 1. لماذا؟ لأن السؤال يقول لي بالتدوير إلى 0.1. واش معنى هذا التدوير؟ التدوير عنده حالتين، هاي مراجعة. في التدوير عندنا حالتين، إما ندو القيمة المقربة بالنقصان ولا ندو القيمة المقربة بالزيادة. عندنا هادو حالتين، يا ندو ذي يا ندو ذي. شكون يحكم؟ يحكم الرقم الذي يلي الرتبة المراد التدوير إليها. واش معناتها هذا؟ لو كان هو قال لي التدوير إلى 0.1 نجي لهنا، شكون يحكم هنا؟ إلا ندي قيمة مقربة بالنقصان ولا قيمة مقربة بالزيادة؟ يحكم هذا. مادام هذا راه 6 يعني راه كبير على 5، دونك واش نديرو؟ ندو القيمة المقربة بالزيادة إلى 0.1. القيمة المقربة بالزيادة اللي هي 3.3 معناتها هذا وتزيد له 1. طريبيان. دروك يقول لك احسب قيس الزاوية BOC. دونك نجو هنايا رابعا حساب قيس الزاوية BOC. جيد. واش ندير هنايا؟ نعاود نجيب لكم الشكل باه تشوفوا. ها هنا BOC الشكل اللي هو BOC. جيد. هو قال لي حسب هذه. نرسم لكم هنايا قال لي هذه حسب لها القيس تاعها. نوريكم الزاوية BOC هذه راه يقول لي حسبها. هذه قال لي حسب القيس تاعها شحال يجي. واحد يكون ذكي. أنا على بالي بلي هذا هو مركز الدائرة محيطة بهذا المثلث، معناته هذا وهذا متقايسين وكذلك هذا. جيد. ثم هذا مثلث متساوي الساقين. هذا هو مثلث متساوي الساقين. جيد. أنا كذلك نكون ذكي، نتفكر الدروس. مثلث متساوي الساقين واش معناتها؟ معناته الزاوية هذه والزاوية وين الزاوية؟ والزاوية هذه كي دايرين متقايستان. تقول لي الشيخ بصح هذه أنا كي نجيبها؟ كونك ذكي كذلك. نعلم أن المثلث مجموع زواياه شحال؟ 180. جيد. نجي لهنا هذه الزاوية ACB شحال؟ 90. وهذه شحال؟ 40. هذه نطيقو نجبدوها ما نطيقوش؟ نطيقو نجبدوها ببساطة. عندنا 90 و 40 اللي هي 130. كيفاش نديرو باه نجبدو هذه وحنا عندنا المجموع 180؟ دونك 180 ناقص 90 ناقص 40. إذا هنا راح تجي 50 درجة. هذه 50 وهذه 50 100. إذا هذه راح تجي 80. بصح هذا الهضرة كامل لازم تنظمها له وتكتبها له في الحل تاعك. كيفاش دير؟ الأمر سهل. واش تقول له؟ تبدأ الأولى بأو، تقول له لدينا أو مركز الدائرة المحيطة بالمثلث ABC. جيد. إذا هنايا تستنتج. إذا استنتاج منا استنتج باللي OB تساوي OC. هذه اللي خاصنا نركزوا عليها. هذا واش معناته؟
استنتاج كذلك استنتاج آخر، أي المثلث OBC مثلث متساوي الساقين. جيد. كي تقول مثلث متساوي الساقين أي تزيد استنتاج واحد آخر. واش تقول له؟ الزاويات هذوك اللي قلناهم متقايسين، شكون هي الزاوية؟ عندنا OBC تساوي OCB. جيد. هذا كذلك نستحقه. عندنا OB استنتجنا منها أنه مثلث الساقين، استنتجنا منها بلي OB تساوي OCB. جيد. ومن بعد تروح ولدينا كذلك في المثلث ABC. في المثلث ABC واش عندنا؟ مثلث ABC عندنا الزاوية اللي هي BAC زائد الزاوية ACB زائد الزاوية ABC. هذا المجموع تاعهم شحال؟ 180 درجة. جيد. هذا المجموع تاعهم 180 درجة. عندنا ACB هذه قيس تاعها شحال؟ 90 درجة. ABC عندنا هذه ما عندناش، نحوسو عليها نخلوها، حنا نديرو 180 درجة. حنا زائد BAC عندنا ولا ما عندناش؟ عندنا اللي هي 40 درجة. جيد. دونك واش نديرو هنايا؟ نكتب هنا إذا واش نستنتج بلي ABC زائد 130 درجة تساوي 180 درجة. واش نستنتج بلي ABC تساوي 180 درجة ناقص 130 درجة. دونك نستنتج بلي الزاوية ABC قيسها 50 درجة. جيد. تقول يا شيخ بصح هنا وين راهي العلاقة؟ واش تزيد له؟ تقول له نلاحظ كذلك أن واش تلاحظ؟ تلاحظ أنه ABC هذه تساوي OBC. هذا في زوج كيف. لماذا؟ لأنه ABOC أنا تنجم نديرهم ما بين قوسين هكذا، تقول له B و O و A في استقامية، معناته لا يختلف الزاويتان لا تختلف. اللي ما فهمنيش هايديك. عندك الأو والبي، إذا تقول ABC ولا تقول OBC غير كيف. ABC ولا تقول OBC غير كيف. جيد. هو تساوي 50 درجة. جيد. دروك مادام صبنا هذيك 50 هذه صبناها 50 وحنا على بالنا بلي OBC تساوي OCB. هنا واش تقول له؟ وبالتالي واش الاستنتاج اللي توصلوا له من بعد؟ تقول له ودي معناته OCB، وبالتالي OCB هذه OCB تساوي اللي قلنا عليها مثلا تساوي OBC وهي يساوي 50 درجة. جيد. هذه وصلنا لها كذلك. دونك واش تزيد تقول له ولدينا في المثلث OBC لدينا في المثلث OBC شا عندنا؟ حنا نعرفوا بلي مجموع قياس مثلث هي 180 درجة. عندنا OCB زائد OBC زائد الزاوية اللي تبقى اللي هي BOC تساوي 180 درجة. نستنتج من هذا كله هنا لو كان عندي هادو زوج، هنا هذه شحال اللي صبناها 50 زائد اللي شحال 50 زائد BOC اللي راني نحوس عليها تساوي 180 درجة. هادو زوج اللي يعطونا 100 درجة زائد BOC تساوي 180 درجة. دونك هنا واش نديرو؟ إذا BOC تساوي 180 درجة ناقص 100 درجة. دونك هنايا BOC تساوي
80 درجة وديرها في إطار. هنا تكتب هنا الاستنتاج تاعك ومنه. هنايا ولدينا، هنايا تكتب هنا أي، هنايا إذا مثلا فقط لتنظيم الحل التحت. وهكذا نكون قد كملنا التمرين الثالث اللي هو تمرين شوية قاصح شوية، يعني يبغي الواحد يكون ذكي، يبغي الواحد يكون دقيق في الحل تاعو. دونك واش راح نقول لكم، ان شاء الله استفدتوا من هذا التمرين. راني باغيكم برك يعني تبارطاجوا لصحابكم باه تعمل فايدة وتنجحوا ان شاء الله كامل ونفرحوا فرحة عامة. دونك بارطاجوا لصحابكم، ديروا لايك، ديروا سبسكرايب باه يوصلكم كل جديد ان شاء الله. راح نزيد ندير منهجيات اللي تاع التمارين اللي ممكن تطيح، وانتم ديروا اللي عليكم، بارطاجوا لصحابكم، وروا لصحابكم، وقراو مع بعض، وربي ينجحكم ان شاء الله وصحة فطوركم.